بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل سنة وانتم طيبين. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض الكنافة بالمانجا. جبنا نص كيلو كنافة، تلجناه اهو، حطيناه في الفريزر. بعد كده نبتدي نكسر فيه كده، او ممكن تعمليه في الهاند بلندر، يعني في الكبة تكسريها خالص كده لغاية ما تبقى فتافيت كويسة وناعمة. بعد كده نروح نفتفتها ونرجع نشوف هنحمرها من على البوتاجاز من فوق، مش هندخلها الفرن خالص. هنعملها بطريقة سهلة جدا ومن على البوتاجاز من فوق، ومش هنضطر ان احنا ندخلها جوه الفرن خالص. نروح نفتفتها ونرجع نشوف هنعمل ايه. طبعا طول ما هي متلجة بتتفتفت خالص بمنتهى السهولة، يعني بتفركيها في ايديكي كده بتتفتفت. لكن لو بردت او ساحت هتتعبك شوية، يعني تقدري بقى تقصيها بالمقص او تقطعيها بايديكي. لكن وهي متلجة بتتفرج بالايدين كده بتتفتفت. في ناس بتحط عليها معلقتين سكر بودرة. انا بقى مش محتاجه ان انا احط سكر بودره ولا حاجه، عشان انا احط شربات يعني كريم شانتيه ومانجا وكده، فهتبقى مسكره زياده عن اللازم. هما الناس بتقول بتتكرمل، يعني بتدي لون حلو. لكن انا جربتها قبل كده وعملتها كتير، يعني حمرتها في السمنه، فمش محتاجه. هنجيب بقى بتاع نص كوبايه زبده او سمنه يعني بلدي، مقدار كده حلو كبير. في ناس بتسيحها وبتفرك بيها الكنافه، انا لا، هسيحها على النار واحط الكنافه فيها، اقليها فيها اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله. اكتر كمان من نص كيلو. هي الكنافه بتحب يعني السمنه الكتير اهو. اسيحها بقى واحط فيها الكنافه وابتدي احمر فيها. طبعا ما تسهيش عنها، وتفضلي طول ما انت واقفه تقلبي فيها عشان ما تتحرقش منك. طبعا هتفضلي تقلبي فيها. انا طبعا بسهل على نفسي، يعني ان انا سيحتها وحطيت فيها الكنافه كده. في ناس طبعا زي ما قلنا بتفرك السمنه في الكنافه وتحط، وفي ناس بتحطها في الفرن يعني تتحمر جوه الفرن. زي ما بيحصل في الشعريه او لسان العصفور. طبعا طول ما احنا قاعدين بنقلب عشان ما تتحرقش مننا. خدي بالك طبعا من الخطوه دي، تفضلي تقلبي من تحت لفوق كده عشان ما تسيش عنها وتتلسع ويبقى لونها مش ظريف يعني. خدي بالك يا قمر علشان ما تتحرقش منك. زي ما انت كده اهوت الشعريه، لو في حاجه اتحرقت منك شيليها وارميها عشان ما تسودش وتعمل طعم وحش. احنا عايزين اللون الذهبي الحلو، اللي هو لا هي محروقه ولا هي بيضه. خدي بالك عشان برضو تبقى محمصه كده وجميله معاكي، ما تبقاش طريه. احنا عايزين اللون الذهبي الغامق شويه علشان لما يتحط عليها الشربات ما تبيضش وتبقى مش ظريفه. يعني احنا عايزينها مقرمشه كده وحلوه. بس كده اهو اللون اهو. هنعمل ايه بقى؟ الشربات هنجيب كوبايتين سكر عليهم كوبايه ونص ميه ونحطهم على النار، وبعد ما يغلوا عصره ليمونه كده اهوت يعني صغيره، ما تجيش جنبها لغايه ما يغلي. وبعد كده تعصري الليمونه، وبعد كده بعد ما تغلي وتتقل شويه تحطي كيس فانيليا في الاخر. الفانيليا بتفرق جامد قوي. بعد كده احنا اهو دوبنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله. انا كنت عامله الشربات من قبل كده. عندنا هنا بقى البايركس او اي حاجه يعني انت هتحطي فيها، صينيه بايركس اي حاجه اهو. الكنافه اهي، شايفين اللون جميل ازاي؟ بسم الله ما شاء الله. والريحه بقى بتاعت الشربات انا حاطه عليها فانيليا، فالريحه جميله جدا. هنروح نحط بقى هنا الكنافه في البايركس ونضغطها جامد، وبعد كده هنشوف. اهو حطيتها في البايركس اهو. تسويها طبعا، بضغط عليها خالص عشان ما يعني ما تخشش، ويعني الكريم شانتيه والطبقه اللي هي فوق ما تخشش جوه، تبقى دي عامله كانها طبقه عازله. نتك عليها جامد خالص كده، ما نسيبش اي فراغات، ونسويها. بعد كده سيبها تهدى شويه ونحط الطبقه بتاعت الكريم شانتيه، وبعد كده المانجا من فوق. سيبها تهدى بس شويه عشان السخونيه. سويناها اهي. جبنا بقى الكريم شانتيه، هنحط طبقه كده
بعد ما سويناها ولونها جميل جدا، لانها لو افتحت عن كده هيبقى لونها كالح ومش ظريف خالص. ودلوقتي هي كده مقرمشه وفي منتهى الجمال. اهو هنحط بقى طبقه الكريم شانتيه ونشوف برضو هنعمل ايه. نسويها بقى، نفردها كده ونسويها. دي طبعا المانجا اهي، طبعا متفرزنه، انا ما عنديش مانجا قطع ولا اي حاجه، بس بقدر المستطاع يعني حاولت ان انا احط قطع. وطبعا طريقه الكريم شانتيه موجوده على كل الاكياس وبمنتهى السهوله. كوبايه كريم شانتيه عليها يعني نص كوبايه ميه ساقعه او لبن متلج، يعني بتكون متلجه. وممكن تحطي عليها حبه سكر بودره تزود برضو وتقل وكل حاجه مكتوبه على الاكياس، انا بجيب اكياس يعني. وادي المانجا. طبعا احنا شلنا الكنافه حطيناها في التلاجة شويه كده لغايه ما الكريم شانتيه يجمد شويه، علشان المانجا ما يعني تدي برضو طبقه، يعني يدي 3 طبقات، ما تبقاش سايحه على بعضها يعني. دي الطبقه التانية، بقوا طبقتين اهو، الكريم شانتيه والكنافه من تحت اهو. هنحط بقى الطبقه التالتة اللي هي المانجا اهي. وادي الطبقات. كل سنة وانتم طيبين.